مرحبا بكم مستمعينا مستمعاتنا الأعزاء مرة أخرى على موجات مونتي كارلو الدولية. يتجدد موعدكم كالعادة كل سبت وأحد مع برنامجكم مبدع ومدينة، نتوقف مع المبدعين العرب مع علاقتهم بمدنهم، مع سر العلاقة بين الإبداع والمدينة، لنتجول فيما بعد في إبداع مبدعين. اليوم نتوقف مع مبدع شاب مع نوع جديد من الموسيقى في العالم العربي. نتوقف مع الشاب اللبناني رامز، مغني راب ومغني أنواع أخرى من الموسيقى سيحدثنا عنها، ومدينته مدينة بيروت التي يحملها في كلمات الأغاني وفي ألبومه الأول ليش هيك بلدي. أذكركم بموقعنا الإلكتروني حيث يمكنكم متابعتنا ومراسلتنا، كل هذا بالدخول على mcmata-dualiya.com. ونبدأ مع مبدعنا اليوم رامز من لبنان. مرحبا بك رامز. الو مرحبا. شكرا لك رامز على قبول الدعوة. طبعا مبروك هذا الألبوم الجديد الذي صدر تقريبا منذ سنة، ليش هيك بلدي. طبعا رامز، من خلال عنوان الألبوم، من خلال الأغاني في الألبوم، نلاحظ أن المدينة مدينة بيروت أو البلد بكله لبنان مسكون يعني في هذا الألبوم. مزبوط. هو انا لبناني اول شيء، بقى كثير بحب بلدي. كنت عايش بفرنسا بباريس فتره طويله، نعم. ودرست بالجامعه بامريكا، وقررت ارجع على البلد من بعد ما اخذت خبره كفايه لحتى اقدر على القليله احاول اعمل شيء بوزيتيف للبلد يعني. طبعا رامز معروف عن مغني الراب وهذه الأنواع الجديدة من الغناء في العالم العربي، أن الكلمات هنالك تركيز كبير على الكلمات، وهنالك تعلق حتى بالمعاناة. مزبوط تمام. هو الكلمات انا بالنسبه لي بالراب اهم شيء هو الكلمات. هلا الموسيقى كثير مهمه كمان الجمهور اكيد، يعني ليش البلد اذا نجحت بلبنان هي بارت كمان من الارانجمنت اللي عاملهم مازن سبليني عليها، والميوزك على الاساس اللي انا كنت عاملها. بس الكلمات بتاعنا كثير، لان بالنسبه لي لغنيه تضلها بالسوق او لحتى تضلها الناس بتسمع عليها لازم ترجع تتلاقى بهالغنيه. بقى الكلمات كثير مهمه. مهم. نلاحظ في هذه الكلمات أنك تحمل معاناة، كذلك معاناة بيروت، معاناة لبنان، وحتى معاناة بعض البلدان الأخرى في الشرق الأوسط. كيف تعيش علاقتك بالمدينة ببيروت؟ هلا كثير منيح الحمد لله. يعني اول شيء بيروت مدينه كثير حلوه، الناس بقلبها كمان كثير منيح، وفي دايفرسيتي بالبلد على بتخلي بالمدينه، يعني على بتخلي انه كمان احس حالي دائما عايش وين جعبالي اعيش من وقت أها. من وقت زمان يعني. أها. هلا بذات الوقت في كثير بنحس، ما بعرف ليه بس بعد لهلا في كثير ناس بيتقاسموا برايهم، يعني او كان سياسي او كان ديني وهيدا. وهلا عم نحاول نشتغل على شيء اذا فينا يمكن احكي شوي عنه، اسمه letcounter.com. هو ويب مهم. سايت عم نشتغل عليه لنجمع كل اللبنانيه. يمكن منيح اذا حدا اذا الجمهور بيروح يشوف شوي شو عم نحاول نعمل بهالناحيه، لانه ممكن تكون جواب لليش هيك بلدي. وليش هيك بلدي؟ هل وجدت أنت الجواب؟ انا بقوله بالغنيه، بقول لان العالم كله بده انه يكون هيك. مهم. وقت بحكي عن العالم بحكي عن العالم كليا، يعني بحكي عن لبنان مثل ما بقدر احكي عن فرنسا يمكن حتى. مهم. يعني إنه معروف انه لبنان عنده ريليشن بغير بلاد، وحتى اذا في ناس عم بيخربطوا البلد من جوا، في كثير عم بينعمل من برا. يعني لحتى نغير البلد لازم انه كلنا سوا نبلش نفكر بطريقه انه شو بدنا نعمل لحتى نوصل هالبلد على مرحله مثل البلاد اللي برا اللي عندهم ديمقراطيه وماشيين عليها، مش بس موجوده بالكلام، بس موجوده كمان بالاشياء اللي عم نطبقها كل يوم. يعني ما في، يعني انا بشوف مثلا كنت عايش بباريس، ما بيتقاتلوا الناس لانه عندهم راي بيختلف بالسياسه، بركي انه يتقاتلوا بالكلام، بركي انه يمزحوا ضد بعض او شيء. بس ما كان في هالفايلنس. اكيد كان في، يعني كان في فتره مع الفرون ناسيونال كان في مشاكل هيك، بس انه مش كل يوم، مش انفجار كل يوم، مش هيدا يضرب هيداك وهيداك يقتل هيداك والشعب يوعى ويولع وهيدا. انه مبين انه الحديد هلا سياسي كانه هون بالبلد، يعني كثير تختلف من السياسه برا. ما بنحس انه الناس عم بيحكوا سوا، بنحس انه الناس عم بيجبروا الناس يتقاتلوا ضد بعض، وهيدي كثير خطره للبلد وللناس. مهم. طبعا ألبومك يتحدث عن كل هذا، يتحدث عن بيروت، يتحدث عن لبنان، يتحدث كذلك عن هذا الشباب اللبناني الذي يطمح ربما بمستقبل أحسن بسلم. تقول في تقديمك لهذا الألبوم أو في أحد الأغنيات، تقول طبعا هنا أتحدث عن بلدي بين الحرب والسلم. ما هي الذكريات التي يحتفظ بها رامز من زمن الحرب والتي غذت هذا الألبوم؟ هو انا اول شيء خلقت بوقت الحرب، كنت كثير صغير وقتها، بس كثير بامن انه كل شيء على اللي بيصير بالمستقبل ينفهم بالماضي تبعنا. بقى انا خلقت كنت كان عمري
9 سنين لما تركت البلد، وبعدني هلا يعني بسمع اخبار من كيف كنت شو كنت اقول وقتها وشو كان موقفي بهالناحيه. مثلا بتذكر انه كان في عنا جيش تحت البيت وقت الحرب، الناس عم بيقوصوا بالهواء وهيدا، وبتعرف انه كان مثلا اسال اهلي انه مين هول الناس، يقولوا لي هول الزعران، يعني لحتى انه ما يعني انا نشكر الله اهلي ربوني بطريقه كثير منيحه انه كل انسان انسان، وهو كل انسان عنده ارض يعني، والناس اللي عم بيحملوا سلاح شو ما كانوا زعران. بعد مرة نزلت هيك على الطريق وكنت صغير قلت له بابا هيدا هو الزعران، هيدا هو القزعة. يعني انه بالنهاية بفتكر من ضلنا نحن يعني اولاد زعران نخبي طبعا حالنا باللهجة شو اللبنانية نحن. يعني شرير يعني. يعني انه الناس ما عم تشتغل نعم. لتساعد الناس، بس بالعكس بس لمصلحتها. يعني بلبنان في كثير من هيك اشياء. رامز، هل يمكن أن نقول طبعا أنه الراب اليوم في العالم العربي وألبومك كذلك، لأن هنالك عدد كبير من الشبان في العالم العربي وفرق تحاول أن تجد لنفسها ربما مخرج عبر الراب، عبر هذه الكلمات التي فيها صرخة، هل ترى أن الراب اليوم وألبومك مثلا يعوض ما كان يسمى بالغناء الملتزم مثلا؟ هو المشكله بالراب بالعالم العربي انه لحديد هلا ما لنا حق نقول كل شيء. يعني انا الحمد لله يمكن لانه حكيت بالفرنساوي مرقت الرساله شوي اهين. كثير ناس يعني اصحابي كمان بيعملوا راب وهيك بيضلوا يقولوا لي انه ما عم بيخلوهم يمرقوا الرساله. هلا منيح انه صار في انترنت وعم نشتغل هيدا على letcounter.com كمان لحتى تمرق الرساله لكل الناس، لنقدر كلنا نمرق رساله. مثل ما كنا عم نقول بلاش بلدي ما في اعمل شيء اعبر عن رايي، وبعدها لهلا الناس بتشوف انه فينا نعبر عن راينا، بس في ليميت، ما فيك تروح محل معين. جرب تجمع الناس، هونيك بتحس انه كل واحد ما بقى له مصلحه فيها. بس اذا بتلاقي طريقه تجمع الناس وتفرجيهم انه كل واحد عنده مصلحته انه نجتمع، بتلاحظ. يعني هلا نحن عم نشوف على letcounter.com الناس عم تفوت يوميا يمكن شي 100 لحديد هلا ما عندنا بروموشن، يعني مبين انه الشعب اللبناني بده يلاقي حال. طبعا نبقى مع هذه النغمات من ألبومك من ليش هيك بلدي لرامز، ثم نعود ونتوقف معك أكثر في موسيقاك، في غنائك، وفي مدن أخرى أثرت فيك مثل باريس. C'est de mon pays dont j'en parlais, le mix entre guerre et paix au coin de la rue, les soldats armés jusqu'au bout des temps, prêts à t'embarquer si tu t'opposes à leur tempérament. Les conducteurs sont aussi fous, savoir conduire c'est savoir être fou. Quant au service klaxonnant toute la journée, hurlant sur le piéton pour qu'ils finissent par payer. Où voulez-vous aller? Dans la rue Mono, c'est là où sont les taspés et tous les gigolos. T'écrames à Younak, ya Habibé, je vais t'emmener. S'il te plaît, Habibé, en toi et moi je te connaissais pas avant. T'écrames à Younak, Habibé, je vais t'emmener. Habibé en toi et moi je te le dis, vas-y, fous le camp. Y'a les corps des morts, de l'or des bords, des têtes en train de tomber dehors. Y'aura pas de paix, non, y'aura pas de paix. La guerre a éclaté, les sanglots sont tombés. On penserait bien si on sait qu'il serait temps de tout arrêter, se diriger vers une voie qui donnerait plus de voix, un peu plus de foi, sans vouloir être roi. Les là on a le choix, avancer sans vouloir piétiner, évoluer sans vouloir écraser, se diriger vers le sommet sans crier d'armes. Mais le pouvoir est dans nos mains, on crée nos destins. Mais malheureusement souvent, on nous freine dès demain. Sur le chemin du bien, t'as toujours un vaurien accompagné de son venin qui te dit d'être malin mais c'est un chien. Et t'en entends plein qui disent ليش بلدي هيك، لأن العالم كله بده إنه يكون هيك. Y'a le corps des morts, de l'or des bords, des têtes en train de tomber dehors. Y'aura pas de paix, non, y'aura pas de paix. Les chèques baladés, on m'envoie balader. Quand je pose des questions, mais qui ça peut gêner? Se rester dans le noir, inspiré par le brouillard, ayant peur du miroir, vivant uniquement le soir. Les rames portant pas par tête, rock sans ton buvard va faire sa part pour m'arrêter et il est trop tard. J'écris sur ce que je vis tous les jours des maladies. Les faux se multiplient, on s'éloigne du paradis. C'est comme ça qu'on a commencé et qu'on continuera jusqu'au jour où t'as pas le soleil et renaîtra rare. Mais ça cote d'accès et clé d'un problème existant depuis des années.
نعود مستمعينا الأعزاء، أعود وأرحب بكل من انضم إلينا في الحين في مبدع ومدينة. نرحب بمبدعنا الشاب اللبناني اليوم رامز مع ألبومه الجديد ليش هيك بلدي، ومن عنوان الألبوم نفهم كذلك هذا التعلق بالبلد رامز بلبنان بمدينة بيروت. لكن لماذا أنت متعلق وعدت إلى بلدك ولكن اخترت أكثر أن تغني باللغة الفرنسية أو الإنجليزية كذلك؟ اول شيء لانه سافرت كثير وما لقيت حالي الا بهالبلد. وين ما رحت كنت حس حالي لبناني بناحيه يعني كل شيء اللي كان فيني اقوله واحكيه كنت حس حالي اكثر شيء عندي حريه هون. نعم. مع انه مثل ما كنت عم بقول قبل انه هون ما فينا نقول شيء، بس انه بين حالي ومن بين الناس اللي بتلتقى معهم وهيك كنت اكثر شيء افهمون وهن يفهموني. بفتكر يمكن كمان مشان هيك الناس بتضلها تيجي على البلد يعني اون فاكيشن وهيك، لان بتحس انه في شيء هون بيعطيه البلد ما بيعطيه بلد ثاني. ومش بس هيك، الشمس والماونتن وكله، يعني انه الجيوغرافيا تبع لبنان كمان حلوه. يعني انا بيرسونلي بحس حالي لبناني كثير، وبذات الوقت ما فيني اقول انه مني فرنساوي شوي. وقت تسألني مثلا ليه بغني بالفرنساوي، أول شيء لأن بعرف اللغة الفرنسوية أكثر من العربية. هلا يمكن مبين شوي علي إنه عندي شوي يعني رامز، إلى جانب بيروت، إلى جانب لبنان، ماذا أعطتك باريس؟ هي باريس أول شيء أعطتني افتتاح للعالم. إنه كنت بتذكر بباريس كان في عرب، كان في إسبانيولي، كان في ناس من كل إيطالية، ناس من كل البلاد وعايشين كلهم سوا على أساس إنه ما بتذكر ولا مرة بباريس مثلا حدا سألني شو دينا. مع إنه رحت بكتير مدارس وكل مدرسة بتختلف من الثانية، لأن ما كنت أدرس كتير منيح، بقى نقلت من مدرسة لمدرسة بس ولا مرة حدا سألني أنت شو دينك. وهيدي لقيتها هون بلبنان. ما يعني برا ما بنحس الناس بدها تعيش، بنحس الناس ما بتخلي الناس تلعب اللعبة عليهم. مثل ما بقول بلاش البلد تبلش غنية مع play no game on me، لأن بتحس إنه هون كأنه عم بيجبرونا نلعب ونفوت بلعبة، وهاللعبة خطرة وما بتفيد حدا. وطبعا أنت تحاول عبر الموسيقى، عبر الراب كذلك، أن تتحدث عن كل هذا. نتوقف مرة أخرى مع واحدة من أغاني إذن رامز وألبومه الأول، وطبعا يحمل عنوان ليش هيك بلدي في نسخة فعلا جميلة. نتوقف معها ثم نرجع معك مرة أخرى رامز. Much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it too much asking? Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it? Voilà comment après une guerre on oublie tout. Bon sang, rien, on n'a rien appris, rien. Viens, regarde dans ma ruelle, l'armée, les barbelés, les poubelles. Pour Noël, ça décore bien le Liban. Tout va bien, quel pays de vaurien, je te jure. Cadeau, un panneau pour compter le nombre de jours que le ministre nous a quittés. On court encore pour le parcours de cons. Des cons se battant à temps. La vérité c'est marquant, mais remarquez que le meurtre de Hariri c'est comme le meurtre de Kennedy. On dit, mais qui l'a tué lui? T'as une vie ou plusieurs, mais en tout cas t'oublies. D'ailleurs, ailleurs, on ne disait pas avant. Vive le Liban, vive le Liban. One love, one world pour le Liban. Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it too much asking? Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it? I had a dream, comme Martin Luther King. J'imagine, comme les nonnes, oui j'imagine. La religion à part, chacun aurait sa part. Personne ne tousserait, pousserait pour tous ces bâtards. Mais pas ça. Papa, qu'est-ce qui se passe ici? Laisse tomber Ramzi, y'a pas d'issue. La religion nous sépare, mais qui va réparer le Messie? Merci à ceux qui ont foutu mon pays en l'air. Dur comme fer, le monde est à refaire. Chrétiens, musulmans, druzes, arrêtez de vous faire la guerre. On est tous nés à poil, pas du tout pour l'état, ni dans l'état de l'autre état. Alors basta, dur comme fer, le monde est à refaire. Rassemblez-vous mes frères, la guérilla régénère. Les révolutionnaires ne seront jamais prêts à se taire. Mes frères, arrêtez de vouloir cette guerre. Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it too much asking? Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it? Encore un attentat en plein cœur de Beyrouth. La situation
Ramez, qu'en pensez-vous? Moi franchement ça me fait rire d'entendre les gens dire que nous c'est une démocratie, alors qu'en fait il y a des démocrates qui crachent sur notre pays. Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it too much asking? Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking for one God? Is it too much asking for one love? Is it too much asking for one world? Is it too much asking? Is it too much asking? إذا نعود مرة أخرى مستمعينا الأعزاء، أذكركم بموقعنا الإلكتروني mcmata-dualiya.com. مرة أخرى مرحبا بك رامز، مرحبا بك في مبدع ومدينة. رامز، في هذا الألبوم كذلك تعود إلى شوارع بيروت، تعود إلى شوارع لبنان، تعود وتصف أشياء بين الحاضر والماضي. يعني يمكن لو تصف لنا أكثر أغاني هذا الألبوم، هل كلها يعني عندها موضوع واحد؟ لا، هو في كتير مواضيع بالألبوم. يعني بحكي كمان عن يعني هول الاغاني اللي حكينا حديد هلا عنهم، انه ليش البلد او از تو ماتش اسكينج، بيحكوا عن البلد وبيفرجوا شوي هيك اذا بدنا نقول كوتي نيجاتيف. الجانب السلبي. اغاني مثلا في غنيه بتضحك اسمها لو بوليه، بتفسر كيف مثلا الشاب بيقدر يلاقي بنت وحسب شو ما رح يقول لها وبالطريقه اللي بيقول لها اياه بيقدر يوصل، اما لا على حاطته هو يمكن براسه او شيء. يعني انه في كثير من السوسايتي كمان انه بقلب هالالبوم. وفي طبعا يعني غنيه اسمها قد ما جي سون ميزامي، هي هالغنيه بتشكر الجمهور، والجمهور كبير. يعني انا بلشت اول شيء اشتغل باذاعه، كنت ذيع باذاعه فرنسويه، بعدين كملت كمان اشتغل بالمهندسه ساتلايت ايمجز وماركتينج وهيدا. وبذات الوقت بحس انه لو وصلت على هالمرحله من وراء كل هالشغل وكل هالشغل اللي عملته بالماضي، يعني ما في هالغنيه بتشكر كمان كل الناس اللي ممكن التقيت فيها، وكمان طبعا الرابرز اللي تعرفت عليهم بامريكا وبفرنسا. رامز، هل يمكن أن نقول أنه كل ألبومك وكل موسيقاك هي فقط في موسيقى الراب، أم هنالك كذلك تنويع موسيقي؟ هو هالألبوم طبعا في موسيقى راب، بس بذات الوقت الميوزيشنز اللي عم بشتغل معهم، لو كان مازن سبليني أو رامي كرامة، بيشتغلوا بكل أنواع الموسيقى. هاي بالنسبة لي مهمة، لأنه لتمرق الرسالة بحس انه الموسيقى بتحكي والكلام بيحكي. فحبيت اخذ ناس مش بس مخصصين بالراب لحتى نقدر نحكي لناس قد ما ممكن. يعني في كثير ناس بيقولوا لي مثلا انه ما بيحبوا هن راب على الاساس، بس حبوا السي دي تبعي لانه بحسوا انه منه راب. انا شو ما قالوا الناس، بحس انه الراب هو موسيقى وكلام، بقى بحس انه هو راب والموسيقى راب. بس بذات الوقت بعرف انه في عنده هالبلاس، انه مازن سبليني ورامي كرامه عندهم فكرة كبيرة بالموسيقى، وهالشغله ساعدت كثير السي دي بالنسبة لي. هنالك شيء طريف كذلك في مواضيعك، في كلمات الأغاني. رامز، أنا استمعت الألبوم، فعلا أكثر شيء شد انتباهي هو الطرافة، التشبيهات. مثلا أنت تشبه اغتيال الحريري باغتيال كينيدي مثلا. هو اللي بشبهه هون كان في شيء بالنسبة للمسج يمكن ما انفهمت منيح. اللي عم جرب حاول اقوله انه نحن مثلا بامريكا وقت مات كينيدي ضلوا الناس يسالوا السؤال مين قتله، بس ما حدا سال السؤال ليش انقتل. يعني كنت عم بفرجي انه مثل ما على السي دي في كويشن مارك، يعني كنت عم بفرجي انه امرار ما بنسال السؤال اللي المفروض نساله لنلاقي النتيجه. يعني وقت عم نسال السؤال انه مين قتله، وهيدا عم نرجع نولع الدنيا ضد بعض، عم نرجع نفرجي انه هيدا غير هيدا. وطريقه الشغل وقت بنبلش نقول انه حقها هيدا او حقها هيدا، انا بعتقد انه هي لسه اكبر من بكثير من اللي عم نفرجيه او على التلفزيونات او بالجرايد. وقت نجي نقول حق عمين ما بنوصل على نتيجه. عم بحس انا انه كأنه عم نبرم ومثل وقت بقارن بالمردر تبع كينيدي مثلا، تحديد هلا ما عرفنا مين قتله. بقول انا انه عم فرجي شوي من جوا شو عم بيصير وكيف عم نشوفها من برا. يعني عم فرجيهم انه بالبلد مثلا اذا بتتمشى هون بالطريق بتلاقي في بانكارت بتقول لك قد ايه نهار صار له ميت. عم بيعملوا لك نوع من كاونتر اذا بدك تقول انه قد ايه صار له ميت. بس بذات الوقت غير انه هالكاونتر ماشي، ما عم نسال السؤال المضبوط. ما عم نسال انه ليش انقتل، مين عنده مصلحه يقتله. ما عم نفرجي ابدا الشعب انه ما لازم يتقاسم. عم نجرب دايما نحط الحق على حدا، لو كان حدا بقلب البلد او حدا برات البلد.
وقت نعمل هالشغله انا بفتكر كثير خطره لانه عم يرجعوا الناس يتقاسموا. من الأشياء الأخرى كذلك طريفة في ألبومك أنك تتحدث مثلا عن رأي فريدريك بيكبيدير في الحب، وتعود كذلك إلى أغنية الشاعر المغني جاك بريل، وتحاول أن تكتب هذا بطريقة أخرى، بطريقة فيها الكثير كذلك من الطرافة. قبل أن نختم معك رامز ومع ألبومك ليش هيك بلدي، حدثني خارج الهواء أنك تحضر لعمل جديد كذلك. مزبوط. هلا بس بدي ارجع على جمله انت قلتها هلا بالنسبه لجاك بريل، هي بالغنيه البوليه اللي عم نعمله انه بالغنيه عم جرب انسى بنت ما عم بقدر انسيها، وعم خبر انه بضوء التلفزيون بوقع على غنيه جاك بريل، يعني ما اخذت من كلامه، قلت كليرلي انه لكن التلميح جميل، يعني التلميح لجاك بريل جميل في الاغنيه. هو غنيه جاك بريل موجوده لحتى تفرجي انه انت وقت تجرب تنسى شيء او وقت تضلك تفكر بشيء بتضلك تشوف وين ما كان. هيدي كانت الفكره، انه انا عم جرب انسى هالبنت، بيجي بقعد على الكنبايه يدوي التلفزيون بوقع على جاك بريل عم بيقول لي انه ميكيت باي موبلييه، وانا عم جرب انسيها للبنت. يعني عرفت شو انه بنلاحظ هالشغله كثير بالحياه، انه وقت بتكون عم تركز على شيء بتبلش تلاقيه وين ما كان. صحيح. فهي هي الفكره. يعني هلا بالنسبه لشغل جديد عم نشتغل على ثاني البوم. مبدئيا كل الناس اللي اشتغلوا على اول سي دي واللي تعاملوا بطريقه بروفيشنال رح يكونوا موجودين على ثاني سي دي. هلا بالثاني سي دي عم بعمل ماي اون برودكشن، رماز برودكشن اللي عم تنتج الالبوم الثاني، والحديث هلا عم نعمل شغل كثير حلو مع ناس كثير مناح، يعني ان شاء الله يعجب الجمهور كمان. وان شاء الله اول ما يصدر السي دي ترجع ضيف علينا رامز. شكرا ليك والحديث معك طبعا جميل، ونبقى مع واحده من اغاني كذلك البومك ليش هيك بلدي. الى اللقاء رامز، يوم سعيد. Allô? Hey Gilles. Salut Merguez. Ça va mec? En pleine forme et toi? Moi pas du tout, vraiment pas du tout quoi aujourd'hui. Attends, ça te fatigue même pas à me dire que t'as encore un problème de vache? Bah si, comme d'hab quoi. Quoi? Attends mais t'es un vrai boulet. Dis-moi tu veux quoi, pourquoi tu réponds pas? Rappelle-toi, c'était ton caca, tu les pensais pas. Mais bébé je t'aimerais tout le temps. Tu l'aimais, elle t'aimait, bah tu seras cocu, mais pour quand? Yalla, wallah, tourne la page. Une perdue, passé une perdue. Lis et puis encore vas-y qui pousse des cris. Tiens la corde que je me pende. Arrivé dans la rue, ma parole j'avais pas vu. Le son, le conduite, hey, pas panique. Tiens ton courage à deux mains. De vaut mieux, jamais t'es massé simple. C'est à toi, droit et droit dans ses yeux. T'as dit que t'as jamais vu mieux. Les chépinous loulous, tu sais, je les ai pas oubliés. Ma force de l'appeler, je n'avais plus de pépette. Alors comme une bête, j'ai agi avec mon instinct. Tu te mets à l'aise, je te mets à l'ouest, tu te mets à l'ouest, je coupe la tête. T'inquiète pas, bête, tiens. Ça y est, j'ai eu. Merde. J'aurais trouvé la femme de mes rêves, aimer sans compter, sans jamais me lasser, mais me prend que les vents et devient un poulet. J'aurais trouvé la femme de mes rêves, aimer sans compter, sans jamais me lasser, mais me prend que les vents et devient un poulet. D'après Beck Péder, l'amour dure 3 ans, pour moi le max 2 ans et demi en 20 ans. Je referme le bouquin, allume la télé, je finirai par la zapper même si pour elle je vends rien. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier. Je vais me flinguer, j'ai coulé, roulé, saoulé, houlé. Et bien sûr Vincent Bollé. Hey, je suis né boulet, hey, boulet, je resterai condamné à vivre cette vie malgré moi. Hey, je suis né boulet, hey, l'ebnen ou français ou ezetel, raniye, mamhoune ou ma'adfiye. J'aurais trouvé la femme de mes rêves, et sans compter, sans jamais me lasser, mais me prend que les vents et devient un poulet. J'aurais trouvé la femme de mes rêves, et sans compter, sans jamais me lasser, mais me prend que les vents et devient un poulet. Tous les jours c'est pareil, je me réveille pépère. Salut ma belle, ça va? On va se prendre un verre. Elle répond non, le ton est bon, mais t'es qu'un ton en plus, t'es con. Le boulet, hey les gars, c'est de moi là dont vous parlez, hein? Le boulet. Ah ouais, bah apparemment c'est de moi dont ils parlent ces enfoirés.